سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت. حملت نوح على ذات ألواح ودسر، يا ذا العزة والجبروت. ورددت على يعقوب بصره، يا ذا الملك والملكوت. وجمعت بينه وبين يوسف قبل أن يموت، وحملت موسى في التابوت، وحفظت يونس في بطن الحوت، وحميت الحبيب محمد بخيوط العنكبوت. سبحانك سبحانك أنت الحي الذي لا يموت. سبحانك ربنا ما أكرمك، سبحانك ربنا ما أجودك، سبحانك ربنا ما أكملك، سبحانك ربنا ما ألطفك، سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك. إلهنا وخالقنا ورازقنا، اجعلنا ممن ينادى يوم القيامة ويؤتى كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. ولا تجعلنا ممن ينادى يوم القيامة ويؤتى كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابي ولم أدري ما حسابي، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني مالي، هلك عني سلطاني. خذوه فغلوه، خذوه فغلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. يا إلهي من أنا حتى أدعوك يا رب؟ أنا من أنا؟ أنا في الوجود وديعة، وغدا سأمضي عابرا في رحلتي. أنا ما مددت يدي لغيرك سائلا، أنا ما مددت يدي لغيرك سائلا، فاغفر بفضلك يا مهيمن ذلتي. أنا من أنا؟ أنا إن بكيت فلن ألام على البكاء، أنا إن بكيت فلن ألام على البكاء، فلطالما استغرقت بالعصيان. يا رب عبدك من عذابك مشفق، بك مستجير من لغى النيران. ارحم تضرعه إليك وحزنه، وامنن عليه اليوم بالغفران. أنا من أنا؟ إن عظم الذنوب كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير الآثم، فبمن يلوذ ويستجير الآثم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي سواك وسيلة إلا الرضا وعظيم عفوك. ثم أني مسلم، أنا من أنا؟ حاسبت نفسي لم أجد لي صالحا إلا رجائي رحمة الرحمن، ووزنت أعمالي علي فلم أجد في الأمر إلا خفة الميزان. وظلمت نفسي في فعالي كلها، ويحي إذن من وقفة الديان، ويحي إذن من وقفة الديان. يا أيها الإخوان إني راحل، يا أيها الإخوان إني راحل، مهما يطل عمري فإني أفان. يا رب إن لم ترض إلا ذات تقمن للمسيء المذنب الحيران. إلهنا وخالقنا رازقنا، اجعلنا من الذين يقرؤون القرآن فيرقى بهم إلى أعلى الجنان، ولا تجعلنا من الذين يقرؤون القرآن فيزج بهم في نار جهنم. سلم يا رب، سلم يا رب، سلم.
وسلم يا رب. اللهم لا نملك إلا رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله، فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إنا لا نقوى على نارك، اللهم إنا لا نصبر على عذابك، وبأعمالنا لا نستحق جنتك، ولكن رحمتك وسعت كل شيء ونحن شيء فلتسعنا رحمتك. اللهم إن كنت تعلم أن بين عبادك الواقفين بين يديك ساقطا واحدا فاقبلنا بدعائي. اللهم إن كنت تعلم أن بيننا وليا أو نقيا أو صفيا ترضى عنه فارضى عنا به. اللهم إن قبلت منا في هذا الموسم آية واحدة فنجنا به. اللهم إن قبلت منا دعوة واحدة فنجنا به. اللهم إنا نعترف لك بذنوبنا، اللهم إنا نشكو إليك ذنوبنا، اللهم إنا نعلم أننا نخطئ في كل لحظة وثانية، ومن يغفر الذنوب إلا أنت، كل الخلائق عبيد لك ولسنا لنا رب سواك.